يا ضيفينا من ايدينا رح تشربوا شاياتنا. يا لطيف، شو هالشايات؟ عيق عيق. الله يسلم الايدين. انا رح اشرب كاسة الشاي وامشي، وكتر خيرك قبضاي، ما بنسى لك اياها بنوب. شه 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 شه، شو هالحكي ها؟ صار فيك مثل ضيف السرسوح، بياكل ويشرب شاي ويروح. احكي لي لشو، شو حكايتك قبضاي؟ خليها على ربك. خليتها، شو لها علاقة هي بهي؟ أنا عم بسألك شو حكايتك؟ خليها بالقلب تجرح ولا تطلع لبرا وتفضح. شو هي؟ الحكاية. أي حكاية؟ حكايتي شو بقى؟ احكي لي إياها. حسبنا الله ونعم الوكيل، كمل كاسة الشاي ولا قوم امشي؟ لا طول بالك، احكي لي كاسة الشاي. أخي استودعناك بأمان الله. لوين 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 سكري، لوين رايح؟ أخي بلاد الله واسعة. السلام عليكم. صلي على النبي يا أخي، صلي على النبي. لا لا.